هنا موجودين، وهي غيث فوق الجبل عشان يوقف يشوف الشباب. طبعا احنا في نص الصحراء، ما بعرف شو القصة هون.